عليكم واهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير كيف ما العادة والفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم. غادي نشارك معكم اليوم واحد الامسيه او واحد الروتين او الجزء الثاني من الفيديو السابق ملي مشيت نتقدى ونتسخر وداكشي. غادي ندوز معكم واحد الوقيت اللي زوين بزاف، تشوفوا كيفاش كتكون حالتي ملي كنجي من برا او ملي كنكون يعني في الليل خارجه او شي حاجه، وملي كنجي مقديه شنو كيدوز عليا بعدا في العشية في الليل قبل ملي كنبغي نعشي ولادي، وملي كنبغي يعني ملي كنكون نوجد العشاء وداك الشيء. يعني امسية معايا كيفاش كتكون الروينه عندي، روينتي روينه. المهم كيف ما كتشوفوا التقضيه كاملة اللي خديت سايرة كنقاد فيها في الثلاجة وداكشي اللي خاصني ندير في بيت الخزين وداكشي. المهم ضروري دائما كنجيب بريميو او واحد ال cadeau للدراري فيما كنخرج، كنجيب الا ما ديتهمش معايا خرجت انا والزوج ديالي او شي حاجة ضروري كنجيب لهم cadeau. كندير لهم ميكا لكل واحد او بلاستيكا، كندير لهم فيهم les chocolats، les chips، اي حاجة كتعجبهم كنجيب لهم cadeau، بلاستيكا او sachet لولدي و sachet لبنتي. دائما غير كندخل مع الباب كيتسناوني يشوفوا اشنو هذيك سوربريسا او هذيك المفاجاة اللي غادي نجيب لهم معايا. دائما ملي كنخرج نتقدى، يا خرجت نتقدى او خارجه ما خارجاش نتقدى، دائما يتسناوني نجيب لهم شي حاجة. المهم كيف ما كتشوفوا راني خليت الماعن ديال الغداء، لانه الا بغيت نخرج خاصني ما يمكنش كلشي نديرو دقه واحدة، راه ضروري ما كتكون شي حاجة. والشقه ديال الدار راه ما كيساليش، يكذب عليك كذاب اللي يقول لك الشقة ديال الدار راه كيسالي. غادي هاد الروتين الا خرجت نتقدى او الا خرجت او الا جاية من الخدمة، يعني حاجة من جوج، يا جاية من الخدمة كنكون بحال هكا راه الوقت باش نبدل حوايجي ما كاينش، كندخل الكوزينة من الزنقة نحط صاكي وندخل الكوزينة نيشان. كيف ما كتشوفوا غسلت الماعن او عمرت la machine ديال الماعن، جمعت الكوزينة هي الاولى وجمعت التقديه هي الاولى، وانا déjà مخرجه جنيوحه ديال الدجاج من الفريزر او من المجمد ومرقداهم في الماء يعني غاسلاهم بالملح وداكشي، ولكن كنرقدهم بشوية ديال الماء وشوية ديال الخل، شوية ديال الخل كيحيد ليهم هذيك الزفوره، اللي كتكون كيحيدها الخل. المهم كيف ما كتشوفوا غسلتهم مزيان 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 وقطعتهم، كنحيد لهم هذاك الرويس ديالهم وكنقطعهم على زوج. غادي نديرهم واحد الطريقة ساهله وسريعة جدا وكتعجب الدراري الصغار وكتعجبهم كاملين، يعني ملي كندير لهم بحال هكا كيعجبهم الحال، يعني بحال ال cadeau بحال بريميو يعني كيعجبهم نهار جنيوحات كيكون عاجبهم الحال. ولكن ماشي ديما كندير جنيوحات، ما يعني كيكونوا هما اصلا مضرين واحد شوية، ما كان المرة الجاية خلي تتسولوني ونقول لكم علاش مضرين. المهم درت فيهم شوية ديال المليحه وغادي نقليهم، ممكن ديرهم في الفران ممكن تقليهم. كناخذ الراس كله ديال الثومه، ما كنقيش، كنحيد ليه غير هذوك القشور اللي كيكونوا بيضين بحال هكا، وبحال كنهرسو بايدي بحال هكا واحد شوية، وبحال هكا كيف ما كتشوفوا كنديرو في المقله. كاينين اللي هرستهم كاينين اللي ما هرستهمش باش ما تبقاش ريحه الثومه يعني مجهده ليا بزاف في الدار وفي الماكلة وفي كوزينه وفي داكشي وفي ايديا. كناخذهم بحال هكا غير ملحاهم وكنقليهم كيف ما كتشوفوا بحال هكا. الوقت ما كاينش، جري عليا نجري عليك، يعني هاد العشاء بالزربه، يعني ما دغيا دغيا. غادي نكمل معاكم ان شاء الله تشوفوا الخطوات ديال هذاك الشيء اللي وجدت. هادو واحد les champignons كيقولوا لهم هنايا los hongos، hongos هما كيكونوا ديال الجبل، فيهم الريحة ديال الروزمارين او الروميرو. هما راه دايرين 45 اورو الكيلو، ولكن انا ما كنشريهمش. الراجل ديالي عنده هاد الهواية، كيمشي هو وصحابو كيديروا واحد النهار وكيمشيو يجيبوهم، كيكونوا زوينين بزاف بزاف، المذاق ديالهم رائع، يعني فيهم هذيك الريحة ديال بحال الزعتر بحال الروزمارين بحال يعني هذيك البنه ديال الجبل، زوينين بزاف. كناخذهم كندير شوية ديال زيت العود وكنشويهم بحال هكا، كنقلب ونشقلب فيهم حتى كيطيبوا. عاد نوريكم الخطوة الثانية. كيف ما كتشوفوا راني قلبتهم حتى طابو مزيان. باش تعرفوهم طابو كيكونوا حمرين، يعني كيحمروا. ولدي مصدع لي راسي فيه جوع، وكنقول ليه تسنى ما تسنى، باغي يعاونني وانا خايفة لا يتحرق. المهم كيف ما كتشوفوا غادي نحيدهم، ما درت لا ملح لا حتى شي حاجة، غير شويتهم غير بواحد القطيره خفيفة ديال الزيت. كيكونوا غاليين هادو حيتاش المذاق ديالهم رائع، ماشي بحال هذاك ال champignons او المشروم اللي كيكون بيض. هذا لا، هذا ما كيكون اصطناعي، كيكون ديال الجبل، كيكون زوين بزاف بزاف. كيف ما كتشوفوا حيدته في الطبسيل بحال هكا، وغادي ندير عليه مليحة وشوية ديال زيت الزيتون وشوية ديال المعدنوس مقطع مزيان مع الثومه، شوية يعني ماشي بزاف، غير شوية وصافي. هاد البواطه دائما كنشريها من الميركادونا، كتكون جاهزة، فكنشريها وكندير فيها في الطواجن، في اي حاجة كتنفعني بزاف، في الحوت، في اي حاجة كتنفعني بلا ما نبقى نقطع في الثومه. اصلا انا ما عنديش الوقت، فكنستغل الوقت بهذيك البواطه اللي كناخذ فيها المعدنوس والثومه. كناخذ غادي ندير واحد ال salade، سمحوا لي راه تقطع ليا واحد المقطع، انا عند راسي راني كنصور ولكن راه تقطع ليا مشى ليا. كنقطع ال salade بحال هكا، كنغسل كلشي مزيان مزيان تحت الروبيني، وكنكمل كنقطع كلشي كيف ما غادي تشوفوا دابا. ندير فيها شوية ديال الخس او ال salade، كندير شوية مطيشه او البندوره، كندير شوية الزيتون، شوية ديال les crevettes. غادي نقلب هادو قبل ما نكمل ال salade حيتاش غادي يتحرقوا ليا، كيجيو محمرين بحال ديال كنتاكي، يعني كيجيو زوينين وما كيشربوش الزيت. كندير ليه كندير في الطبسيل ال papier ديال المطبخ او ورق المطبخ مدوبل على زوج، هو اللي كيمص ليا كلشي داك، يعني كيتشرب هذاك الزيت اللي كيكون زائد ديال الجنيوحات. كيف ما كتشوفوا غادي نقطع ال salade، غنقطع مطيشه، غادي نزين بشوية ديال الكروفيت. هذاك البواطه ديال الكروفيت اللي شفتو خديتها من الميركادونا المرة اللي فاتت، هو اصلا راه مسلوق ومملح، يعني مسلوق في الماء والملح وبارد، يعني كيكون جاهز، غير كناخذو صافي وكنحطو في الطبسيل، او ممكن نديرو ليه شي شرموله او شي حاجة، كيتكال بارد، كيتكال بحال هكاك، هو راه اصلا مسلوق. كنزين به les salades، كنزين به الباهيه من الفوق، ندير ليه الشرموله ديالو، اي حاجة، يعني فيه استعمالات بزاف بزاف. المرة الجاية نشارك معكم وصفات بهذاك القمرون او هذاك الكروفيت او الرايديس كما كيقولوا في الدول العربية، او الجمبري. كنقطع بحال هكا الطماطم او مطيشه، كنحاول نبسط اللهجة ديالي حيت المتتبعات ديالي مصريات ولبنانيات وعراقيات وتونسيات وجزائريات، وتبارك الله عليهم كاملين، وكان عزيزين عليا والله يحفظهم ليا، وكل المغربيات خواتاتي كاملين، خواتاتي وصديقاتي وعزازين عليا كلكم كلكم بدون استثناء. اي وحده متبعاني، اي وحده كتكتب ليا تعليق، اي وحده كتحط ليا j'aime، اي وحده يعني الشكر ديالكم هو اللي كيخليني، راه الصراحة راه هو اللي كيخليني ندير les vidéos. يعني كون ما كانش هاد التفاعل ديالكم ما نصدعش راسي انايا ونبقى نصور ونمونتي، وتا واحد ما عارف تماره ديال اليوتيوب، اقسم بالله تماره ديال اليوتيوب بزاف، يعني كثيرة بزاف. كيف ما شفتوا دوك الماعن كاملين اللي طيبت فيهم كنغسلهم، يعني وكنحيد عليا تماره ديال سميتو. تقطع ليا تاني الفيديو. غسلت الماعن كاملين، دوزت الجفاف على الكوزينة، داكشي اللي داك الفرتيت وداكشي اللي كيطيح. كان غادي ندير واحد الطبق ديال الفواكه او فروته، راه لا ما قطعتهاش وحطيتها فوق الطبلة حتى واحد ما كياكلها، كتبقى غير كتخسر وكنرميها. اللهم كنقطعها ليهم وكنحطها ليهم بحال هكا باش كياكلوها كتجيهم سهلة. المهم عكازين وصافي، عودتهم على هاد القضية. كنقشر الفروته ونقطعها وهذا ونحطها ليهم. كنهضر بزاف راه ملي بدا الفيديو انا كنهضر. المهم كيف ما كتشوفوا غسلت الماعن، وجدت العشاء. كندير بحال هكا، غادي نحط الطبق النهائي، غادي ندير. ندير اي sauce، ketchup، salsa brava، صوص، اي صوص عندكم او عزيز عليكم ممكن تحطوه بحال هكا. كيبقاو يهزوا هذوك الجنيوحات وكيغمسوهم في هذاك الصوص. وهذه هي العشيوه ديالي. كيف ما شفتوا راه ال salade درت فيها مطيشه، الخس، زينتها بالكروفيت ودرت لها الزيتون الكحل والزيتون الاخضر وشوية رشه من هذاك المعدنوس اللي درته في هاد الشامبينيون، شوية الملح وزيت الزيتون فقط. هذه هي العشيوه ديالنا، خفيفة خفيفة وظريفه. شكرا لكم وشكرا للتتبع ديالكم و bye bye حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. كنموت عليكم، كنتسنى التعاليق ديالكم واي حاجة طلبتوها على الراس والعين. bye bye.